بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام. نبدأ على بركة الرحمن. خوتنا جبنا لكم هذه ال jeté، هذه jeté شابة، هذه عجبتكم بزاف، وهذا ال motif ثاني شباب. 70,000 لزوج حبات ملاح، les couleurs غير اللي تحبوهم. جبنا غير ال beige، ال rose هذايا، جبنا هذا ال marron، هذا motif، هذا ال gris، gris noir، ها هذو هما. المهم خوتي مرحبا بكم. خوتنا نذكركم بالمحلات تاعنا، انا متواجدين في البليده ولاد يعيش، حي الجواجله، حي الجواجله قدام بوسطه تاع الجواجله داخل سوق النور. اللي حب يجي لينا خوتي يدير في ال map marché النور ولاد يعيش تجي لعندنا. مرحبا بكم كامل خوتي، بارك الله فيكم. partagez لنا غير هذا الفيديو الله يرحم لكم في الوالده، والسلام عليكم ورحمة الله.